التفاضلية. ياك دونك هضرنا على ذرة ال سي، ذرة ال سي مثالية. دونك قلنا مثالية علاش؟ يلا مثالية ما فيهاش مقاومة، يعني مقاومة ار ايكالا صح، دونك مقاومة ار ايكالا زيرو. دونك درسنا ذرة مثالية اللي فيها فقط مكتف وشعاع، وي ما كانش مقاومة ياك واخا صافي. دونك التيار الكهربائي الا كان يدوز في هذه المنحى يدوز دي، دونك التوتر بين مربطين مكتف كي غادي يكون عكس، دونك عكس تلاحظوا هنا، دونك العكس وي، دونك هذا يو سي دو تي صحيح واخا. دونك الا جا التيار يدوز في الاشعه يدوز تي، دونك التوتر عندنا هو يو ان دو تي واخا ياك مزيان. دونك كنا بينا المعادله التفاضليه لقيناها كتكتب على شكل ماذا؟ وي يلا اشنو لقينا المعادله التفاضليه؟ واخا يو سي ايكال يو ال، واخا هذا قانون الاضافيه للتوترات، يو سي دو تي زائد يو ال دو تي ايكال زيرو. دونك حسبنا هذا الشيء لقينا باللي الحل ديال باللي المعادله التفاضليه كتكتب على شكل يو سي دو تي زائد ال سي، وي ما نقولوش دي كاري، شنو نقولوا؟ دي سكوند مشتقه ثانيه على دي دي سكوند ايكال زيرو. دونك هذه المعادله التفاضليه اللي لقينا ياك صافي. قلنا إلا قسمنا على ال سي هنا، إلا قسمنا على ال سي وي، دونك دي سكوند دو يو سي على دي تي سكوند فوا يو سي دو تي ايكال زيرو. دونك هذا هو هذه المعادلة التفاضلية اللي لقينا ياك بيناها في الحصة اللي دازت. ولا سميتو هنا ذرة ال سي. اش من النظام ديال الذبذبات عندنا في هذه الذرة هذه؟ نظام شنو انظمة التذبذبات؟ وي نظام شبه دوري واخا، نظام دوري حارس واخا. اش من نظام في ذرة ال سي؟ دوري. علاش؟ تساوي صفر، دونك نظام دوري. دونك قلنا الحل ديال المعادله التفاضليه غادي يكون على شكل داله دوريه، يو سي دو تي ايكال يو ام كوسينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في ياك. قلنا يو ام شنو هو؟ شنو كيمثل لنا يو ام؟ هو صحيح. دو بي على تي زيرو شنو سميناه؟ الدور الخاص في طور عند اصل التواريخ واخا. الطور هو في عند اصل التواريخ. دونك يو ام قلنا نقدروا نحدوها انطلاقا من المعطيات ديال التمرين ياك. دونك الا كان المكتف باغ اكزومبل مشحون كليا، التوتر اللي كيكون بين مربطين هو او ديال المولد صحيح. دونك هو التوتر او. دونك يو ام صافي ديال يو ام شحال كتساوي لنا هي او صافي في هذا الكال. دونك بالنسبه لتي زيرو الحل ديال المعادله دونك نحدوه انطلاقا من الحل ديال المعادله التفاضليه. دونك باش نحدوها تي زيرو خصنا نسقطوا الحل في المعادله التفاضليه بحال درنا بالنسبه لذره ار سي ولا ار ال، ولا باش حددنا طو ولا شدينا الحل سقطناه في المعادله التفاضليه. دونك باش نسقطوا الحل في المعادله التفاضليه ياك انس، باش نسقطوا الحل في المعادله التفاضليه اش غادي نديروا؟ دونك المعادله التفاضليه اش غادي نديروا هنا؟ اش من المشتقه وي. دونك اش من المشتقه هذه تبانا. دونك المشتقه الثانيه ياك. دونك نحسبوا المشتقه الاولى نتاع التوتر، من بعد نحسبوا المشتقه الثانيه. دونك اون فوا نحسبوا المشتقه الثانيه نعوضوا فاش؟ المعادله التفاضليه ونشوفوا شحال غادي يساوي لنا هذا التزهر واخا. اذا هادشي اللي درنا ديك المره قبل. دونك نديروها رابيل عاود. الا بغينا نحسبوا قلنا كوسينوس، نعاودوا لهاد المشتقه كوسينوس ديال ا تي بلس بي بريم. دونك المشتقه ديال هذه، دونك المتغير هو التي. شنو غادي نديرو هنا الا بغينا نشقوا هاد الداله هذه؟ وي واخا وي، ولكن شنو غادي ندير؟ شنو هو؟ تبع معنا كوسينوس اي دو اكس واخا. كوسينوس اي دو اكس هو او بريم، او بريم دو اكس. المشتقه ديال او بريم فوا سينوس. دونك موا هنايا سينوس اي دو اكس وي. moins u' de x fois sinus u de x.
دونك الا بغينا نشتقوا هذه كوسينوس ا تي بلس بي دونك شنو خصني نشتق هذا نشتق هذا ا تي بلس بي بريم واخا دونك موان صحيح فوا سينوس ا تي بلس بي دونك شنو هي المشتقه نتاع ا تي يا ا المشتقه نتاع بي دونك تبقى لنا غير موان ا سينوس ا تي بلس بي المشتقه نتاع السينوس وتبع معنا كنديروا غير من الرياض هنا سينوس ا تي بلس بي بريم دونك لا ميم شوز هي ا تي بلس بي بريم ولكن المشتقه نتاع السينوس شنو هي كوس دونك كوسينوس ا تي بلس بي دونك الا بغينا نشتقوا ا تي هي ا المشتقه نتاع بي زيرو دونك هي ا كوس ا تي بلس بي فهمنا ولا لا دونك نشتقوا ا تي دونك هي ا فوا المشتقه نتاع الكوس نتاع سينوس هي كوسينوس ا تي بلس بي دونك الا جينا هنايا بغينا نشتقوا حنا بغينا نحسبوا المشتقه الثانيه ياك دونك نحسبوا المشتقه الاولى نتاع هذا واخا دونك دي دو يو سي سور دي دو تي ايغال دونك المشتقه دي سور دي تي ديال هذا كامل يو ام كوس دو بي على تي زيرو تي بلس في دونك تبع معايا ياك واخا يو ام ثابت دونك بيسكو هذا ثابت يمكن نخرجوه مشتقه دونك غادي نخرجوا يو ام مشتقه تبع معانا يو ام عدد ثابت دونك يمكن يخرج بيسكو عندنا جداء دونك ايغال يو ام فوا المشتقه دي سور دي تي ديال كوسينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في واخا صحيح دونك كوسينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في غنطبقوا هذه هنا كوسينوس ديال ا تي بلس بي دونك عندي هي موان ا شنو هو ا هنايا شنو عندي هنايا مع في تي دو بي على تي زيرو دونك نخرج دو بي على تي زيرو مع الموان دونك موان يو ام دو بي على تي زيرو دونك كوسينوس المشتقه ديالو هي سينوس دونك سينوس دو بي على تي زيرو تي بلس دونك هذه المشتقه الاولى دي دو يو سي سور دي دو تي ياك اش غادي نديرو دابا ندوزو للمشتقه الثانيه يعني نشتقو هذه ياك سكولي دونك نشتقو هذه دي سكوند دو يو سي على دي تي سكوند تساوي دونك نشتقو هادشي هذا وهذا عددين كي دايرين دونك غادي يخرجوا مشتقه موان يو ام دو بي على تي زيرو نشتقوا هذه دي سور لا مازال بلاتي دي سور دي تي ديال سينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في صافي دونك هادو اعداد ثابته نخرجهم برا بقى كاين المشتقه نتاع السينوس ديال هادشي المشتقه ديال السينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في الا اشتقينا هادي واخا بلاتي سينوس ديال ا تي بلس بي دونك ا لا ميم شوز يخرج برا بلاص سينوس عندنا المشتقه تاع سينوس هي كوسينوس نخرج برا واحد دو بي على تي زيرو اخرى دونك تبقى لنا موان يو ام دو بي على تي زيرو في دو بي على تي زيرو هي دو بي على تي زيرو او كاري فوا كوس دو بي على تي زيرو صحيح دونك يو ام كوسينوس كدا هي يو سي دونك هذه غتبقى لنا هي موان دونك دو بي على تي زيرو او كاري دونك يو ام كوسينوس هي يو سي دو تي دونك هذه المشتقه الثانيه دي سكوند يو سي على دي تي سكوند فهمنا ولا لا دونك هذه المشتقه الثانيه اذا شنو بقى لي دابا هادشي درناه غادي نمشي نعوض داكشي في معادله اذا نخلي هادشي هنا دونك انا وصلنا ديك المره غادي ناخذ هاد القيمه هادي دي سكوند دو يو سي على دي تي سكوند ايغال موان دو بي على تي زيرو au carré fois UC de T fois UC de T. Donc نطرح هادشي هنا المعادلة التفاضلية هي المعادلة التفاضلية
دونك غادي نكتب معادله تفاضليه دي سكوند دو يو سي على دي تي سكوند بلس 1 سور ال سي فوا يو سي دو تي ايكال 0. واخا دونك نعوض في هذه المعادله التفاضليه. هذا الحل هذا اللي لقينا غادي نمشيو نعوضوه هنا. تبع معنا دونك الا مشينا عوضنا هذا الشيء دونك نعوض في المعادله، نعوض في المعادله التفاضليه. ياك دونك ها الحساب ديالنا، ها المعادله التفاضليه، هذا الحساب جبناه من الحل. دونك هاد القيمه هذه اللي لقيتها ديال 3 سكوند غنمشي نعوضها هنا. دونك هذه هي هذه نعوضها هنا. اش غادي يعطيني هنا؟ دونك موا 2 بي على تي 0 او كاري فوا يو سي 2 تي. دونك عوضنا غير هذه ياك بلوس ماذا 1 سور ال سي فوا واضح صافي هنا واضح ياك. دونك عندي يو سي، عندي يو سي غادي نعمل بيو سي 2 تي ياك. دونك نعملو بيو سي 2 تي واخا نبدا بواحد على ال سي، واحد على ال سي ناقص 2 بي على تي 0 او كاري تساوي 0. دونك شنو غادي ندير هنا؟ علاش؟ وي صحيح برافو صحيح. دونك هذا يو سي 2 تي هذا العدد كي داير متغير ياك فوا واحد العدد اللي هو ثابت يساوي 0. سولا فو دير كو هذا غادي يساوي لنا 0 حيت ما يمكنش واحد هاد الداله هذه اللي هي داله اللي عندنا تتعلق بالتي تكون متغير تكون تساوي 0. دونك هذا يساوي 0. اذا دونك 1 سور ال سي موان 2 بي على تي 0 او كاري ايكال 0. Ça veut dire oui donc 1 sur LC ماذا تساوي 2 بي على تي 0 او كاري. على ما كنقلب هذا يعني غادي تولي لنا غاسين واخا على ما كنقلب هذا على ما غنقلبو على تي 0 ياك صافي على الدور تي 0 واخا قبل ما نديرو جد مربع ياك. هنا عندي تي 0 كاينه لتحت ياك واخا غير بلاتي تي 0 فين كاينه؟ هذا البوست وهذا ما خان. دونك انا باغي تي 0 نقلبهاش. الا قلبت هذه اش غتولي هذه؟ ال سي. دونك ال سي تساوي تي 0 على او كاري. واخا نحيدو الجذر المربع. باش نحيدو الجذر المربع باش نحيدو المربع ندخلو دونك جذر مربع ال سي تي 0 على 2 بي ياك. دونك هذه على من هذه صح. دونك تي 0 تساوي 2 بي جذر مربع ال سي. دونك هذا التعبير هذا فين شفناه؟ من درنا التجربه. درنا التجربه كان عندنا نظام شبه دوري ياك وي واخا في نظام شبه دوري كنا نبدلوا السعه ديال المكتف وكنا نبدلوا ال في التجربه. شنو كان يدير ذاك الدور شبه الدور؟ ملي كان عندنا نظام شبه دوري كنا نغيروا السعه في التجربه اللي درنا ذاك النهار اللي كانت هنا. دونك كنا نغيروا كان عندنا نظام شبه دوري. نظام شبه دوري اللي كان عندنا في التجربه ياك صافي. قلنا باش كان يتغير الوسع اشنو كنا نغيروا؟ لا مقاومه. كنا نغيروا المقاومه. دونك من بدنا المقاومه من كنا نغيروا المقاومه كان تغير الوسع. هذه المده الزمنيه من هنا لهنا كانت متساويه ولكن فوقاش بدات تغير؟ ملي بدينا فاش كنا نغيروا السعه وشنو اخر؟ معامل التحريض. دونك كنا نغيروا السعه ونغيروا معامل التحريض. ملي كنا نكبروا السعه ومعامل التحريض اش كان يدير الدور تي 0؟ كان يكبر صافي ولا لا؟ كنا نكبروهم كان يكبر، كنا نصغروهم كان يصغر. اذا هنايا كنلاحظوا بلي ان الدور كيتعلق باش بسعه المكتف وكيتعلق باش معامل تحريض الواشعه. دونك كل ما غيرنا هادو كل ما تغير الدور تي 0 صافي. دونك ناخذوا هادشي ونكملوا يلاه. دونك تعبير تي 0 المقاومه يتغير الوسع يلا. دونك كنا بحال المعادله التفاضليه وراح نكملوا على داكشي اللي كنا دايرين.
دونك الحل ديال المعادله يو سي دو تي قلنا كيتكتب على شكل يو ام فوا كوسينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في. دونك هذا الحل ديال المعادله التفاضليه ياك يو سي دو تي على يو ام كوسينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في. هذا الحل. دونك يو ام قلنا من غادي نلقاو تي زيرو بيناه بقى لنا في. دونك في تحدد انطلاقا من الشروط البدئيه. وي دونك كيفاش غادي نحددوا هاد الشروط البدئيه؟ مثلا دونك تحديد دونك نجد قيمة في انطلاقا من الشروط البدئية. انطلاقا من الشروط البدئية. دونك مثلا غادي ناخذوا ان اكزومبل كيفاش غادي نديرو نحدوه. تنقولوا الشروط البدئية يعني غادي نشوفوا يو سي تو بين مربط المكتف اش من لحظة تي ايكال زيرو صافي يعني التي اللي غادي نبداو نحسبوا فيها في لحظة تي ايكال زيرو. دونك يعني يو سي في لحظة تي ايكال زيرو. مثلا غادي ناخذوا هذا ليكزومبل هذا اللي عندنا في سميتو دابا في الدراسة اللي درنا. وي واخا صحيح. دونك إلا عودنا التيكازات بقى لنا غير كوسينوس مزيان. دونك غادي نشوفوا الدراسة اللي عندنا في الدرس. دونك هنا يو سي دو تي قلنا هنايا كندرسوا مكتف اللي غادي فاش غادي يتفرغ في وشيعة ما عندناش مقاومة كنهضروا على ال سي. دونك غير وشيعة ومكتف. دونك المكتف غادي يولي فاش يتشارج فاش يديشارجا في الوشيعة والوشيعة تولي تشارجي المكتف قلنا ياك مزيان. دونك في الاول المكتف مشحون ياخذ واحد القيمه او من بعد اش غيبقى يدير غادي يبقى يتفرغ تيوصل لواحد القيمه وي ناقص او. في هذه اللحظه هذه شحال التوتر بين مربطي المكتف؟ زيرو. يعني الا المكتف كي راه داير خاوي صافي دير فين راه الطاقه هاك. يعني المكتف الوشيعه مشحونه من بعد دونك كيتفرغ هنا تشحن. دونك هنا تشحن كليا عاود كيتفرغ وهكذا. دونك النظام كي داير قلنا نظام دوري مزيان. اذا هنا هاد يو ام هذا انطلاقا من هذا سميتو انطلاقا من هذا الشكل اللي عندنا. شحال هو يو ام الوسع القصوي؟ انطلاقا من الشكل وي هو الوسع القصوي ياك هو اقصى قيمه ديال يو سي صافي. دونك يو ام ايكال مزيان. يعني الحل يو سي دو تي شحال كيساوي في هذا لو كان؟ او كوسينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في مزيان. دونك هنا جوج ديال الحوايج اعراب يو سي في اللحظه زيرو يو سي في اللحظه تي تساوي صفر. وي لا كيفاش في الشحن دابا هو كيفاش في الشحن؟ لا حنا في سميتو يو ام موجبه صافي ولا لا. دونك هي او في هذا لو كان فهمنا. دونك الوسع القصوي اذا يو سي في اللحظه تي ايكال زيرو انت لا واخا غادي نجي هنا وي نجي هنايا انطلاقا من هذا الحل ديال المعادله. الا عاودت سي زيرو شحال غتولي لنا هذه؟ او كوسينوس في. دونك هذه زيرو في هذا الشيء شحال؟ زيرو تبقى لنا او كوسينوس في مزيان. هذه الاولى. دابا انطلاقا من المبيان هذه من الحل. دابا نشوفوا المبيان يو سي في اللحظه زيرو هاكا يو سي في اللحظه تي تساوي صفر. ها يو سي ياك ها تي ايكال زيرو شحال كتساوي لنا؟ دونك انطلاقا من هذوك جوج شنو يمكن لي نستنتج؟ ان او صحيح كوسينوس في ماذا تساوي؟ هاكا تساوي يعني كوس في تساوي لنا وي او على او ياك او نجيبو هنا او على او شحال كتساوي لنا هذه؟ واحد. دونك كوسينوس في ايكال 1. دونك الا كانت كوسينوس ديال واحد الزاويه في ايكال في شحال كيساوي؟ وي كوس زيرو شحال؟ واحد. دونك كوسينوس زيرو سافو دير في ايكال زيرو في هذا لو كان. اذا كان غادي دير تكتب الحل ديال المعادله التفاضليه وي اذا يو سي دو دي كيساوي يو ام اللي هو شحال في هذا لو كان قلنا او فوا كوسينوس ماذا؟ ايوا دو بي على تي زيرو تي
بلس في اللي هي شحال؟ صفر. دونك هذا هو الحل ديال المعادله التفاضليه. تفهمنا ولا لا؟ دونك باش نحدوا فيه خصنا ديما الشروط البدئيه، يعني كي راه داير. وشنو هو الشروط البدئيه؟ يعني واش من الحدا كي راه داير المكتشف، وشنو هو التوتر بين مربطي المكتشف في الحاله البدئيه، يعني في هذه اللحظه تي ايكال زيرو. دونك هنايا المكتشف في الحاله البدئيه التوتر بين مربطي كيساوي لنا او. دونك انطلاقا من هذه العلاقه هذه، انطلاقا من هذا الشيء اللي قلنا سميتو باستعمال الحل ديال المعادله التفاضليه كنلقاو في دونك او ستيف لحظه زيرو هي او فوق كوسينوس في. انطلاقا من ديال او ستيف لحظه زيرو هي او. دونك انطلاقا من هذه المعادلتين بجوج يمكن لي نحدد في. دونك او كوس في ايكال او سا دير في ايكال 1 كوس في ايكال 1 يعني في ايكال زيرو. هذا مثال. سافو با دير باللي ديما غادي تلقاو في ايكال زيرو، حيت ماشي ديما في اللحظه البدئيه المكتشف غادي يكون مشحون. يقدر يكون المكتشف غير مشحون. صافي ولا يقدر يكون التوتر بين مربطيه هو ناقص او في الحاله البدئيه. دونك على حساب كل حاله كيفاش. دونك هذه الحاله الاولى مثال رقم 1. صافي في اللحظه تي ايكال زيرو سيس ماشي نشوفوا يو سي، نشوفوا يو سي كي داير. وي يو ام راه غادي نحدوها حتى هي من التمرين انطلاقا من الشكل. صافي تفهمنا. يلا دونك ناخذ هذا الشيء ونديروا نوتر اكزومبل. يلا دونك تحديد في، دونك تحديد في وي على فين نعوضوا هنا؟ وشنو هي القيمه تاعها؟ حتى زيرو. وي نقدروا نعوضوها صحيح. وي صحيح. وي واه يلا ماشي يقرا في واش هذيك يقرا كاع. دونك يو سي في لحظه زيرو هي او كوسينوس. واخا تبع معنا. يلا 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 يو سي في اش من لحظه؟ تبدا زيرو تبقى لنا سي غادي تبقى لنا كوسينوس في. صافي دونك علاش تي زيرو ايكال تي في لحظه زيرو؟ دونك زيرو في دو بي على تي زيرو هي زيرو. دونك بقى لنا غير كوس في. زيد يو سي في لحظه زيرو شحال كتساوي لنا؟ ناقص او. فهمنا هذه منين جبناها هذه؟ يلا سير. اذا شنو غادي نلقاو؟ او كوس في تساوي ناقص او. صح. دونك كوس في شحال كتساوي؟ ناقص او على او ويساوي لنا ناقص واحد. دونك في بالراديان باش نتفاهموا. صافي في بالراديان. دونك شنو هي الزاويه اللي قياسها بالراديان كوسين ديالها هي بي. دونك في ايكال. وبالتالي كتبنا الحل ديال المعادله. الحل يو سي دو تي يو سي دو تي كتبيه الفوقها في التمثال معليش. دونك يو سي دو تي يو سي دو تي ايكال دونك او ياك كوسينوس دو بي على تي زيرو تي وي بلس شحال؟ بي. صحيح. دونك هذه حاله ثانيه. صافي نديروا الحاله رقم 2 وناخذ هذا الشيء. يلا شكرا. واو الحاله 2 يلا صافي سي بون شكرا. Je